زكريا. هاي ليش ترفضوني النكسين الولد اثنيناتكم؟ جاي يجيب له رابع. اريد اجيب لي رابع، اريد العب أحلى. هو الرابع وعلى صدام. انزل انزل، بس دا اجيب رابع. شنو ترفضوني؟ يلا يلا، جيب له رابع. يلا ملاك، شكرا على موافقة، بس انتي عزلتك النكسين. خير سجاد، هاي الصحبة الجايفة، هاي الصحبة النكسة، الصحبة النكسة لا تعاشر. ما صاحب بعد عمي، يجون مثل صحبة ليث الراشد، يجون مثل صحبة عقيل. طيب صعبة، وين ليث وعقيل؟ وين هم؟ شنو عمي؟ شنو فرق كلش كبير، فرق اسم ليث الراشد، عقيل الطيب، صافي ابو الددو تايرات.